بسم الله الرحمن الرحيم. دائما في تسجيل الدروس لفائدة متعلمين وخاصين في أقسام السنة الرابعة متوسط مادة علوم الطبيعة والحياة، وفي النشاط الثالث المتعلق بالمعنى البيولوجي للهضم. تطرقنا في النشاط الأول والنشاط الثاني إلى اللقمة الموجودة أو مجموعة الأغذية التي يتناولها الإنسان على مستوى الفم، ما هي مجموعة التغيرات التي تحدث على مستواها وعلى مستوى المعدة وعلى مستوى المعدقين. وقلنا بأن المحطة الأولى والمحطة الثانية والمحطة الثالثة هناك عصارات هاضمة. هذه العصارات الهاضمة تحوي مواد بكميات ضئيلة، المواد التي تسمى بالأنزيمات. لاحظ معي، بينت دراسة تركيب العصارات الهاضمة وجود أنزيمات تؤثر في تحويل الأغذية. خلال هذا النشاط سنجيب عن التساؤلات الآتية. أولا، ما هي خاصية عمل الأنزيم؟ مفهوم الأنزيم وخاصية عمله. ثم ما نواتج تأثير الأنزيمات على الأغذية؟ وما المعنى البيولوجي للهضم؟ إذن سنبدأ أولا بمفهوم الأنزيمات. ما هي الأنزيمات؟ قلنا بأن الأنزيمات هي عبارة عن مواد كيميائية تتواجد في العصارات الهاضمة التي تفرز من طرف الغدد الهاضمة. مثال عن ذلك الغدد اللعابية في الفم تفرز اللعاب. اللعاب عبارة عن عصارة، يحوي اللعاب مادة كيميائية تسمى بالأنزيم. هذا الأنزيم يعمل على تفكيك الأغذية. ما هو المفهوم العام للأنزيمات وما هي خصائصها؟ نعم، يلخص الجدول الآتي سلسلة التجارب ونتائجها. توضع التجارب في حمام مائي. حمام مائي دائما التجارب سنقربها إلى العضوية ونضعها في حمام مائي درجة حرارته 37 درجة تمثل درجة حرارة العضوية. التجربة الأولى مطبوخ النشا زائد الأميلاز اللعابي. الأميلاز هو عبارة عن أنزيم يتواجد في اللعاب يفرز من طرف الغدد اللعابية. يوضع في حمام مائي قلنا ب 37 درجة. التجارب، لاحظ، مطبوخ النشاء طبخ في الماء زائد محلول فهلنج. محلول فهلنج تطرقنا خلال الحصص الفارطة وقلنا بأنه يكشف عن وجود السكريات المرجعة، السكريات الثنائية التي تتفاعل مع محلول فهلنج بالتسخين ويشكل لنا لون أحمر أجوري. إذا مطبوخ النشا زائد محلول فهلنج بالتسخين، لاحظ، تشكل راصب أحمر أجوري بعد 10 دقائق. التفاعل إيجابي. التجربة الثانية مطبوخ النشا ونضيف قطرات من حمض الكلور للإمامة مع تسخين الخليط في حمام مائي درجة حرارته 100 درجة. الفرق بين التجربة الأولى والتجربة الثانية أن التسخين يصل إلى 100 درجة، درجة الغليان هذه واحدة، ثم إضافة حمض كلور الماء. حمض كلور الماء الأسيد يؤدي إلى نتائج ستفسر لاحقا. إذا لاحظ أن محلول ماء اليود، محلول فهلنج زائد مطبوخ النشا وقمنا بعملية التسخين، التفاعل كان أيضا موجب. ما معنى هذا؟ معناها ظهور الراصب الأحمر أجوري بعد ساعة. التفسير الآن للنتائج: تحول أو تبسيط سريع للنشا بعد بضع دقائق لوجود أنزيم الأميلاز اللعابي. إذا وجود السكر في هذه الملاحظة المسجلة عن طريق ظهور اللون الأحمر أجوري دليل على أن النشا تحول إلى سكر بفعل ماذا؟ بفعل، لاحظ، تحول تبسيط سريع للنشا بعد بضع دقائق لوجود أنزيم الأميلاز اللعابي. إذا الأميلاز هو أنزيم يقوم بعملية تفكيك جزيئة النشا وتحويلها إلى سكر مرجع، ويتم ذلك بعد 10 دقائق. في التجربة الثانية يستغرق تحول النشا مدة طويلة جدا في غياب أنزيم اللعابية، يعني لا يوجد هنا
لاحظ التجربة، لا يوجد هنا الأميلاز اللعابي الذي يقوم بتفكيك النشاء، لكنه مع هذا استطاع حمض كلور الماء والتسخين لمدة طويلة، استطاع أن يحول النشاء إلى سكر شعير مرجع. إذا يستغرق تحول النشاء مدة طويلة جدا في غياب أنزيم اللعابية. ماذا يمكننا أن نستخلص؟ فسر الفرق في اختفاء النشاء في الحالتين وماذا نستنتج؟ إذا نستنتج من خلال التجربة الأولى والثانية بأن الأنزيمات عملها تسريع الإماهة، أي تستطيع أن تحدث الإماهة بفعل كلور الماء والغليان لدرجة 100 درجة مئوية، لكن 100 درجة مئوية لا توجد في العضوية. ما الذي يقوم بهذا التفاعل وتسريعه؟ هو الأنزيم الذي يسمى بالأميلاز اللعابي. إذا الفرق بين التجربة الأولى والتجربة الثانية يمكننا أن نستخلص بأن الأنزيمات عملها تسريع الإماهة، أي تقوم بعملية التسريع. يكفي حمض كلور الماء ودرجة الحرارة للغليان لهذا العمل، لكن في وجود الأنزيمات يقوم بعملية التسريع. لاحظ التجارب. التجربة الأولى مطبوخ النشاء زائد الأميلاز اللعابي. قلنا بأن الأميلاز اللعابي يؤثر في النشاء ويقوم بتفكيك هذه الجزيئات إلى سكر شعير. بوضع محلول فيه الجهد التسخين يظهر اللون الأحمر أجوري. هذا دليل على عمل الأنزيم، أن الأنزيم الأميلاز اللعابي يحول النشاء فقط ولا يحول البروتين. لماذا؟ لاحظ التجربة الثانية. زلال البيض زائد الأميلاز اللعابي. زلال البيض يحوي على البروتين، وقلنا بأن الكاشف المسمى حمض الأزوت نكشف به البروتين ويعطي التفاعل الإيجابي مع وجود البروتين ويظهر اللون الأصفر. اللون الأصفر دليل على وجود هذه المادة، لكن بإضافة الأميلاز اللعابي يبقى اللون الأصفر ظاهر. إذا ظهور اللون الأصفر دليل على بقاء البروتين في شكله الطبيعي، أي أنه لم يتغير. الأميلاز اللعابي لا يؤثر في البروتين، الأميلاز اللعابي يؤثر في النشاء فقط. أنزيم الأميلاز اللعابي يحول النشاء فقط ولا يحول البروتين. استنتج من ذلك خاصية تأثير الأنزيمات في هذه الحالة. لاحظ التجربة الأخرى. مطبوخ النشاء زائد بيبسين. البيبسين هو عبارة عن بروتياز واحد. بإضافة ماء اليود إلى مطبوخ النشاء زائد البيبسين يظهر اللون الأزرق البنفسجي. ظهور اللون الأزرق البنفسجي دليل على وجود النشاء، أي أن مطبوخ النشاء لم يحدث فيه أي تغيير، جزيئات النشاء بقيت على حالها بإضافة البروتياز واحد البيبسين. زلال البيض عندما أضفنا له البيبسين وأضفنا حمض الأزوت، لاحظ النتيجة عدم ظهور اللون الأزرق البنفسجي. عدم ظهور اللون الأصفر دليل على تحول البروتين أو اختفاء البروتين، أي أن البروتين الموجود في زلال البيض أثر فيه البيبسين فأدى إلى تحوله إلى جزيئات أبسط نسميها بعد ذلك متعددات البيبتيد. حمض الأزوت مع هذه المادة اللي هو الأنزيم البيبسين لا يظهر اللون الأصفر. أنزيم البيبسين يحول البروتين فقط ولا يحول النشاء. من خلال التجربة والتجربة الثانية يمكنني الاستخلاص بأن عمل البروتينات نوعي، وهو أهم عمل لهذه الأنزيمات. عمل الأنزيمات نوعي. ما معنى عمل الأنزيمات نوعي؟ لكل غذاء أنزيم خاص بهضمه. النشاء لا يهضم إلا بفعل أنزيم الأميلاز، والبروتين لا يهضم إلا بواسطة البروتياز، والليبيد لا يهضم إلا بواسطة الليباز. إذا قلنا بأن الأنزيمات هي عبارة عن مواد كيميائية ذات طبيعة بروتينية تعمل على تبسيط الأغذية، وذكرنا بأن من شروط أو من خصائص هذه الأنزيمات أن عملها نوعي، أي أن لكل غذاء أنزيم خاص بهضمه. بقية الخصائص التي تميز الأنزيمات تتبع معي شروط عمل الأنزيمات.
لاحظ الوثيقة. تمثل الوثيقة نشاط الأنزيمات بدلالة الpH ودرجة الحرارة المئوية. لاحظ نشاط الأنزيمات مقارنة بالpH ونشاط الأنزيم في درجة الحرارة مقارنة بدرجة أو بدلالة درجة الحرارة المئوية. حدد نقطة النشاط الأعظمي لكل أنزيم. المنحنى الأول أنزيم البيبسين، نقطة النشاط الأعظمي لهذا الأنزيم تبلغ 2 درجة، أو يعمل هذا الأنزيم في الأوساط pH 2 الأوساط الحامضية. بالموازاة مع هذا فإن عمل البيبسين كأنزيم يعمل في درجة حرارة العضوية وهي النقطة العظمى 37 درجة. أنزيم الأميلاز يبلغ درجة القصوى لعمل هذا الأنزيم في 7 درجات، التي تمثل وسط قاعدي وسطا معتدل، بالمقارنة مع درجة الحرارة المثلى لأنزيم الأميلاز تبلغ 37 درجة. أنزيم التريبسين البروتياز 2 الذي يعمل على مستوى المعي الدقيق ويؤثر في البروتين أو في متعدد البيبتيد فيحوله إلى أحماض أمينية، درجة القصوى تكون 8 درجة للوسط الpH. إذن يعمل في الوسط القاعدي. الوسط القاعدي الذي يعمل فيه التريبسين هو المعي الدقيق، بالمقارنة أو بالموازاة مع درجة الحرارة المثلى التي يعمل فيها التريبسين هي دائما 37 درجة. الآن ماذا يحدث لو غيرنا درجة الوسط زيادة أو نقصان؟ عندما تنقص درجة الوسط أو تزيد نلاحظ يحدث هناك تناقص في نشاط الأنزيم. نفس الشيء بالنسبة إلى درجة الحرارة، لو خفضت درجة الحرارة أو ارتفعت درجة الحرارة لا ينقص أو يتوقف عمل الأنزيم. إذن نستخلص من هذا أو من هذه المنحنيات الشروط اللازمة لعمل الأنزيمات الهاضمة في الأنبوب الهضمي. الأميلاز اللعابي الموجود في الفم، الوسط المناسب لعمله هو الفم. لماذا؟ لأن الوسط معتدل. بالنسبة إلى البيبسين البروتياز 1 الذي يؤثر في البروتين، الوسط المناسب لعمله هي المعدة. لماذا؟ لأن الوسط حامضي. التريبسين الوسط المناسب لعمله هو المعي الدقيق. لماذا؟ لأن الوسط قاعدي. وهذه الأوساط كلها في درجة حرارة العضوية 37 درجة. مفهوم الأنزيمات الهاضمة. تعمل الأنزيمات في شروط وهي في مجال درجة حرارة جسم الإنسان حوالي 37 درجة، حيث لكل أنزيم درجة pH مثلى، وإذا لم تتوفر يفقد الأنزيم فعاليته. وهذه تمثل خصائص عمل الأنزيمات. مفهوم الأنزيم هو مادة بروتينية تسرع التفاعلات الكيميائية لتبسيط الغذاء، ويتميز عمله بالخصوصية النوعية، أي لكل غذاء أنزيم خاص بهضمه. فلكل مادة غذائية أنزيم خاص، وتعمل ضمن شروط مناسبة من درجة حرارة ودرجة حموضة. درجة حرارة العضوية ودرجة حموضة حسب المحطة المتمثلة في الفم أو المعدة أو المعي الدقيق. وإذا لم تتوفر أحد الشروط يتخرب الأنزيم ويفقد فعاليته. هذا بالنسبة إلى خصائص عمل الأنزيمات. الآن نتائج تأثير هذه الأنزيمات على الأغذية. نحن قلنا بأن الأغذية، لاحظ معي أن الأغذية عبارة عن دهنيات، بروتينات، سكريات، ماء، أملاح معدنية وفيتامينات. إذن بالنسبة إلى الماء والأملاح المعدنية والفيتامينات هي عبارة عن أغذية بسيطة. هذه الأغذية لا يطرأ عليها أي تغيير، أي على مستوى الفم أو على مستوى المعدة أو على مستوى الماء الدقيق تبقى كما هي، ماء، أملاح معدنية وفيتامينات، لم يظهر عليها أي تغيير. بالنسبة إلى السكريات
على مستوى الفم يهضم النشاء جزئيا فقط، ويتحول من جزيء معقد إلى جزيء أبسط يسمى بسكر الشعير المالتوز. ثم يهضم هذا السكر بالإضافة إلى السكريات الأخرى الثنائية بواسطة أنزيمات خاصة، وتتحول إلى سكر أحادي أغلبيته سكر عنب جلوكوز. البروتينات، لاحظ جزيئات البروتينات وهي عبارة عن جزيئات معقدة تتعرض أيضا إلى عملية التبسيط بواسطة الأنزيمات الهاضمة، حيث تتحول إلى متعددات البيبتين، ويحدث هذا التحول على مستوى المعدة بفعل البروتياز واحد البيبسين، ثم يتواصل عملية تفتيت هذه الجزيئات وتتحول إلى أحماض أمينية بواسطة أنزيم البروتياز 2 التريبسين على مستوى المعدة الدقيقة، وتتحول إلى أحماض أمينية. إذن الأحماض الأمينية هي ناتج هضم البروتين على مستوى الأنبوب الهضمي. الدهنيات أو الليبيدات الدسم هي عبارة عن مواد أيضا معقدة تتعرض لعملية التفكيك والتبسيط بواسطة أنزيم الليباز الذي يقوم بهضم الليبيد على مستوى المعدة، المعدة الدقيق، ويساعده في العمل قطرات الحويصل الصفراوي التي تعمل على جعل الدهنيات مستحلبات. ويتحول في الأخير الدسم إلى أحماض دهنية أو أحماض دسمة وجليسيرول. ناتج هضم الدسم هي الأحماض الدسمة والجليسيرول. إذن هذه نواتج الهضم المتمثلة بالأحماض الدهنية والجليسيرول والأحماض الأمينية والجلوكوز، بالإضافة إلى الماء والأملاح والفيتامينات تسمى المغذيات. هذا ما يحدث على مستوى الأنبوب الهضمي، أي تتحول الأغذية بفعل الهضم الكيميائي إلى مغذيات، ويحدث ذلك على مستوى المحطة الأولى الفم، ثم المعدة والمعدة الدقيقة. وحتى لا يختلط عليك الفهم، لاحظ بأن في الفم يهضم إلا النشاء فقط جزئيا، وفي المعدة يهضم إلا البروتين فقط جزئيا، وتهضم بقية الأغذية في المعدة الدقيق وتتحول إلى مغذيات كما ذكر سابقا. إذا محطات الهضم، لاحظت العصارة، نوع الأنزيم، المادة الغذائية التي يؤثر فيها، ونواتج التأثير كما ذكرناه سابقا. المعدة الدقيق الصفراء والغدة البنكرياسية والعصارة البنكرياسية والصفراء لا يوجد بالنسبة إلى البيبسين والبروتياز واحد، الأميلاز البنكرياسي والتريبسين، البروتياز 2 والليباز، بالإضافة إلى النشاء. لاحظ النشاء البروتين الليبيدات على مستوى الفم يهضم إلا النشاء، على مستوى المعدة البروتين فقط، على مستوى المعدة الدقيق الليبيدات والنشاء والبروتينات المتبقية والليبيدات تهضم على مستوى المعدة الدقيقة بواسطة أنزيمات خاصة، وتتحول إلى سكريات أحادية. بالنسبة إلى بقية السكريات تتحول إلى سكريات أحادية أغلبيتها جليسيرول. هذه نواتج عملية الهضم. أحماض الأمينية ناتجة عن هضم البروتين، الجلوكوز ناتج عن هضم السكريات، والأحماض الدسمة والجليسيرول ناتج عن هضم الدسم. وبهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا العمل المتمثل في تأثير نواتج الأنزيمات، تأثير نواتج أو تأثير الأنزيمات على الأغذية داخل الأنبوب الهضمي. الآن سنتطرق إلى مخطط توضيحي لتحويل الأغذية إلى مغذيات على مستوى الأنبوب الهضمي. الأغذية التي يتناولها الإنسان أغذية مركبة أو مواد بسيطة تتمثل في الماء والأملاح والفيتامينات، أغذية مركبة مثل الغلوسيدات والبروتينات والدسم. الغلوسيدات منها ما هو معقد مثل النشاء، في الفم يتعرض إلى عملية هضم جزئي بواسطة أنزيم الأميلاز ويتحول إلى سكر شعير مالتوز. بالنسبة إلى على مستوى المعدة تبقى بقية السكريات الثنائية كما هي. البروتينات تهضم على مستوى المعدة جزئيا،
وتتحول إلى متعددة البيبتيد بفعل البروتياز واحد البيبسين. وبالنسبة إلى الدسم، تهضم الدسم على مستوى الماء الدقيق وتتحول إلى أحماض دسمة وجليسيرول بواسطة أنزيم الليباز، ويساعده في عملية الهضم التحول إلى مستحلبات بفعل الحويصلة الصفراء. إذا ناتج عملية الهضم هي عبارة عن المغذيات المتمثلة في الماء والأملاح والفيتامينات والأحماض الدسمة والجليسيرول والأحماض الأمينية والجلوكوز. هذه عبارة عن نواتج أو المغذيات. بالإضافة إلى المغذيات هناك مواد لم تهضم، وهناك مثل السيلولوز، وهناك مواد لم تتطرق إلى الهضم. كل هذه المواد تشكل سائل أو عصيدة تسمى بالكيلوز. باقي الأغذية التي لم تهضم تطرح بشكل فضلات خارج جسم الإنسان. وبهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا المقطع البيداغوجي الأول المتمثل في تحولات الأغذية في الأنبوب الهضمي. شكرا على المشاهدة. لا تنسوا الاشتراك في القناة، الضغط على الجرس، الإعجاب بالفيديو.